السلام عليكم ورحمة الله. متابعين افريكا بايك، جا عندنا واحد الصديق جاب هذا الرويال انفينيت، تبارك الله باقا double V. جا غادي نعاودوا ليه، نديروا ليه واحد ال révision ان شاء الله، يتعاود يتزير الموتور ان شاء الله كامل، ونديروا ليه les produits ان شاء الله، les pneus وال cadre وداك الشيء. كاين عندنا واحد ال produit زوين ان شاء الله اللي ما كيخليش الاوساخ تلصق على الموتور واحد المدة طويله. شوفوا الموتور تبارك الله راه باقي double V، عندنا double sortie، موتور زوين ما شاء الله. الشركة راه هي هنديه، المهم بريطانية هنديه. كما قال الصديق، واحد الفكرة زوينة هنايا، ممكن هاد ال support راه كتحيد هي وهاد الرديف، في كيجلس الرديف كيولي monoplace. هذه طريقه زوينه. هما الخوت ان شاء الله ملي غادي نزيروا الموتور ان شاء الله وغنديروا ليه des produits البنوات وداك الشيء ان شاء الله، غادي نصوروا لكم ال résultat ان شاء الله. الخوت كيف كتلاحظوا معنا دابا زيرنا الموتور كامل، ضربنا ب les produits كيجيو بحال nano céramique تيدوزو، يعني واخا الوسخ وداك الشيء ما تيلصقش. لاحظتوا معنا دابا الموتور تبارك الله راه مازال جديد، les pneus ديالو هما تضربوا ب les produits تا هما تيبقاو بحال هكا واحد المدة ديال 15 حتى 20 يوم، تيبقاو بنفس هاد الجودة ديالهم، يعني واخا دوز في التراب واخا دوز في الاوساخ تيبقاو هما هما. تبارك الله الموتور هو هذا bicylindre، صراحة الخدمة فيه زوينه، 650 في ال engine ديالو. الشعلة ديالو هي هذه، tableau de bord ديالو كيجي كلاسيكي عصري كيف كتلاحظوا معنا. نخدموا بومبا ديال l'essence تتسكوت، نديرو en marche.